خرج المدرب الإسباني خوان كارلوس غاريدو مدرب نادي اتحاد العاصمة الجزائري بتصريحات مثيرة حول مباراتي الذهاب والإياب بين الزمالك ونهضة بركان. وأكد غاريدو في تصريحات لبرنامج الريمونتادا الذي يذاع على قناة المحور المصرية، أكد في تصريحاته أنه لا يزال يشعر بالحزن الكبير بسبب ما وقع لفريق اتحاد العاصمة الذي أقصي بسبب تدخل بلده وخلطه بين السياسة والرياضة. وقال غاريدو في تصريحاته لذات البرنامج المصري: عدم مشاركة فريق اتحاد العاصمة الجزائري في نصف نهائي كأس الكونفدرالية الأفريقية لكرة القدم كان لأسباب لا تخصني شخصيا وتبعد عن كرة القدم نهائيا. وأضاف: كنا نتدرب كثيرا حتى نفوز بهذه البطولة، وكنا نجتهد ونتعب ونتدرب بقوة حتى نلعب المباراتين ضد نادي نهضة بركان المغربي، ثم المواجهتين لم يتم لعبهما وتم إقصاؤنا لأسباب بعيدة عن كرة القدم. وأضاف: لم أشاهد مباراة نهضة بركان والزمالك لأنني لازلت حزينا على ما وقع. الكاف ظلمنا في قراراته بإقصائنا بشأن مباراتي اتحاد العاصمة ونهضة بركان في نصف النهائي، ولا أريد الدخول في تفاصيل هذه الأزمة. غاريدو رفض الحديث عن توقعاته لمن سيتوج بلقب كأس الكاف بين الزمالك ونهضة بركان، وتحدث فقط عن توقعاته لمن سيتوج بلقب دوري أبطال أفريقيا بين الأهلي المصري والترجي التونسي. وقال في هذا الصدد: بلا شك الأهلي المرشح الأقرب للتتويج، لأنه فريق مستقر ومتكامل ويعشق الفوز ويسعى لحسم كل البطولات. عندما تكون مدربا للأهلي فأنت محظوظ جدا، لأن لديك لاعبين أصحاب خبرات يساعدون على حصد الألقاب.